السلام عليكم، معكم حمزة. هاد الفيديو c'est la suite تاع الفيديو اللي فات، Skipper 2. ال BSAT CTF، شغل Skipper كاين le 1 et le 2، le 2 fait 200 points. Le 2 كذلك c'est un Linux exécutable، ياك؟ كي نشوفو راني موديفيت get flag، نشوفو ال différence، ياك؟ راني موديفيت les adresses تاع les breakpoints، ياك؟ و bien sûr le nom du fichier. كي نقلعو ال programme تاعنا get flag، غادي نشوفو بلي ما غاديش يعطينا ال flag. Donc غادي ناناليزو ال binary، نشوفو علاه ما عطاناش ال flag، ياك؟ Autrement dit، نشوفو تاني زعما الصوالح اللي زعما تبدلو في ال binary. شنو نجمو نديرو؟ نجمو نديرو S، S for، c'est pour seek، S main. غادي تشوفو هنا l'adresse غادي تبدل. Donc حنا غادي دوكا رحنا لل main. كي نديرو V، V majuscule، غادي ندخلو graph mode، voilà، كيما هكا. Donc ال graphe راه à peu près كيما خطرة اللي فاتت. عندك راهي كومباري ال computer name بال hack source هذا، ياك؟ كذلك ال OS version، ياك؟ 2.4.31، و le même pour كسموه CPU name، ياك؟ La seule différence هاد الخطرة، كل خطرة كي يكمل المقارنة هنا، عندك غادي يدير المقارنة هنايا، غادي يستخدم le كسموه ال fonction string cat. و string cat هذا شي يدير؟ شغل deux strings يلصقهم في رحبة، ياك؟ Donc راه كاين واحد ال variable زعما في stack هكا في ال mémoire. كل خطرة la réponse اللي تكون عندنا حنايا هذيك يزيدها لهذيك ال variable. Donc par exemple، الا ال computer name تاعنا Kali و OS version نقولو 4.0.0 و عندنا enter، ياك؟ غادي يسمى ال variable هذاك غادي يكون Kali 4.0.0 enter، زعما c'est un string هكا في ال mémoire، غادي يكون كيما هكا، ياك؟ وهذاك ال variable هذاك، هذاك le variable غادي يستخدم في comme paramètre هنايا عند finish. Finish هذا c'est fonction تاع le flag هذا، هذا هو اللي غادي ديكريبتينا ال flag. Donc تما اللي حنايا كي هاد les tests هادو، حنا كي فتناهم، كي حطينا EAX est égal zéro، ça veut dire غادي le passcode ولا le paramètre اللي غادي نعطوه لهذا غادي يكون faux. Donc حنا اش غادي نديرو؟ Les tests كيما درنا كالعادة، les tests هادو نبايباسوهم، ياك؟ نحطو breakpoint هنايا عند ال fonction، كي قبل ما نعيطو ال fonction print flag هذا، ياك؟ هذا هو l'adresse تاعه، و ونبدلو ال mémoire avec le bon paramètre اللي هو هذا، ياك؟ Parce que هنايا hack كالعادة عندنا hack source، نزيدو له OS version هادي 2.4.31، ياك؟ نزيدو له AMD is better على AMD is better. Donc غادي نحلوها في bien sûr في debug mode، minus d. كالعادة نحطو breakpoint، enfin ناناليزو ال binary ياك. نسيت escape. نسيت les adresses bien sûr ما نحفظهمش ياك. نحطو هذا كيما هكا وهذا نجم نطفيوه. Voilà TP نزيدو هاد l'adresse هذا ياك. كيما هكا. خاصنا تاني l'adresse تاع كنا عند ال flag ياك. Main كدا خاصنا l'adresse تاع قبل ما نعيطو لل flag هذا. هذا هو l'adresse ياك. Bien sûr break sauf que هادو تاني هنايا parce que من بعد نبغو نصنعو سكريبت تاعنا ياك. ندركو على Q باش نخرجو من ال graph mode ياك. نحطو ال breakpoint هذا. Après هي كالعادة نديرو DC باش نكونتينيو l'exécution ياك. EAX نحطو zéro كالعادة. DREX égale zéro. دركا نعاودو نديرو DC ورانا وصلنا عند ال breakpoint تاع قبل ما يعيط ال fonction داك تاع ال flag ياك. نديرو clear. نجمو نروحو debug DR علامة استفهام pour les registres كيما قلنا. و كاين ال fonction اسمو ال commande DR باش يورينا les registres ياك. Donc الا حنا نديرو DR كيما هكا غادي يورينا les valeurs تاع ال registre في هاد زعما في هاد المرحلة هادي ياك. دركا شنو نجمو نديرو باش نشوفو la valeur هادي اسمها EAX هذا راه فيه زعما un point راه يبوانتي لهاد l'adresse، وهاد l'adresse هذا راه sûrement فيه string هذا ياك. غادي يسمى نديرو S، غادي تشوفو ان l'adresse غادي تبدل ياك. S EAX paste كيما هكا ياك. غادي وصلنا لهاد l'adresse هذا. نجمو تاني par exemple نجمو تاني نديرو S EAX ياك. C'est pareil S EAX. ونعاد دركا كاين كي دير علامة استفهام يورينا les commandes هادو. كاين واحد ال commande سموها يبدا بال P ياك. يبدا normalement بال P كيما هكا print current block with format length. Donc حنا غادي نديرو P علامة استفهام. هي زعما كل خطرة ما الا تبحر لك دايما دير علامة استفهام ويخرج لك les options زعما فاهم. كاين PX هذا PX هذا غادي شغل اللي يورينا اش كاين في هذا l'adresse هذا. Donc هادي راهي مكتوبة في ال mémoire هادي راهي في ال mémoire. Donc حنا هادي اللي نقلعوها ياك نقلعوها. كاين les options write c'est V هادي W. كاين واحد ال option سمو VB وقيلا VB كيما هذا. و VB هذا اش غادي يدير؟ غادي شغل كنديرو VB zéro كيما هكا غادي يمحي لنا زعما اللي راه يمحي لنا la mémoire اللي راهي هنايا في هذا ال bloc هذا، هنا ال bloc تاع ال mémoire VB zéro. دركا غادي يكون نعاودو نديرو PX، راه عندنا راه كلشي راه zéro، c'est bien كيما هكا. Donc حنا اش غادي نديرو؟ رانا باغيين نكتبو واحد string هذا. V نستعملو VZ WZ ونسحقو هذا ال passcode هذا كيما هكا. Voilà شوفو le résultat. تسمى وقيلا هاد شغل هذا ال signe هذا شغل عنده المفهوم تاعه spécial. Donc حنا غادي نديرو له escape كيما هكا. Voilà و دركا نديرو DC pour continuer. فاهم؟ Voilà عطانا ال flag دركا. Bien sûr هادي نجمو شغل اوتوماتيسوها في بال r2pipe كيما قلنا ياك. Donc حنا قلنا passcode ولا بارامتر رسانكم password كاع نسموها password ياك كيما هكا. كان خاصنا escape le backslash، mais puisque رانا في ال Python دركا غادي نديرو la double escape ياك. Donc هنا قبل ما نجيبو ال flag نحطو breakpoint تاع ال flag هذا ياك. من بعد واش نزيدو رحنا حتى هاد les étapes هادو اللي درناهم ونعاودو تاني كنديروهم بصح نحطوه في سكريبت. درنا SEAX الى عقلت الى ما عقل SEAX باش نروحو لهداك ال registre EAX seek to EAX ياك. من بعد قلنا نخوو la mémoire ياك. و après اش قلنا نستخدمو VZ تاع string هذاك نكتبو le password هذاك في ال mémoire كيما هكا. Et bien sûr get flag نكونتينيو هنا. وقيلا راني ناسي هنايا parce que حطينا ال breakpoint لقا شغل نكملو l'exécution ياك. نديرو contrôle O باش نسوفكاردو السكريبت تاعنا ونشوفو اللي راه يخدم. Voilà راه اش بدلنا ال flag. Bon هذا هو الحلقة التالية تاع Scriptl. J'espère عجبتكم والسلام عليكم.